Merhaba hevalê me, îşwa çû, înşallah hûn giştik rind bin, rehet bin. Erê hevalê me, horan barotin vîdok ecer, vîdok pir xweş. Bidî me çi mert emo? والله هرو ekip عربي داك كي جرو خرب ما بكان تحسي خو ما ولي لا مكتبي جت الجامعة وي كامل فا ekip عربي دانكن وبس قيزك نوت دار هيك حسي خو دار خي دبت كي جي الا بعربي دانك بعربي جي بشور كتشي از نزونم وين خرب ما بكان ده. Erê, navê çi ye? Ma vîdeo hona erebî çê nadikir, bes hevalî me ereb hat, me got sed lê hatî em ê vîdeo اره erebî هند çê. له هاتي كي وان كي بكن اره والله. Hevalî mektebê min û lava ye. Safî 50 de bi min re be heta safî آخر 80. مش Ê safî ne ke safî me. آخر مش ما كان انه تمام. Tamam. Nika me qedîmek ecer me erebî ew bê nekamulê. تمام. مرحبا أصدقائي، كيفكم؟ شو أخباركم؟ وأنتم عم تشوفوا عندنا الفيديو لليوم. اليوم بدنا نحكي يوم كامل بالعربي مو لافا. اي والله اليوم يوم كامل بالعربي رح نحكيه، ورفيقتي بالمدرسة اجت لعندي. ايه. قلت اصور هالفيديو اليوم. كنت اصوره غير مرة، بس اليوم هي اجت عندي قلت اصوره. صدفة. اي والله هاد صدفة يعني. ايش بدنا نحكي كمان؟ شلونك؟ والله الحمد لله. شلونك مش شلونك؟ رفيقتي ما بدها تطلع هي، لانه ما بتطلع على الكاميرا، بس بدها تطالع صوتها. ما هي حدا؟ صح لك. ايه صح. ده كمان ايش بدنا نسوي؟ يلا كمان ما بعرف. رح نسوي يعني مثل الروتين يعني. إيه، روتين عادي بس بالعربي. بالحكي رح نحكي بالعربي. ايوه. ايه والله ده خليكم معنا. هلا حلا عطتها لبنتي بسكويت، قال خليها تاكل. اول مره. ايه والله. وحماتي ما بتعرف تحكي كمان. والله لا خلص ولا ما ما بيصير تحكي عربي او كردي، قصدي كردي. يعني عربي. إيه ما بتعرف، يعني هي بتفهم بس ما بتعرف تحكي. ليش ما بتعرف تحكي عربي؟ كلمة عربي ما رح تحكي؟ تحكي. شلونك حماتي؟ الحمد لله، شلونك انت؟ والله الحمد لله. من وين انتي؟ من وين انتي؟ من وين انتي؟ انا بعفرين. اه والله بتفهم. ايه بتفهم، ما عم اقول لك انه هي بتفهم بس ما بتعرف تجاوبك مثلا. بس فهمتي؟ جاوبانك انا. ايه والله. ما بصير تحكي بالكردي ابدا. اعطوني كلمة عربي صعبة. عربي؟ ولا ما بصير تحكي عمول عم شو يعني، كردي ولا عربي؟ آه عربي. بيقولوا كردي صعبة. ايه بقول عن جد ايه كردي كثير صعب. يعني كل العالم هيك بيقولوا، ها؟ ايه عن جد، حتى اصعب من التركي يعني والعربي. ما بعرف. عم بيقولوا اصعب من الانجليزي. تركي اسهل. رفقاتي بالمدرسة صاروا يقولوا هيك انه الكردي صعب كتير. تركي اسهل شيء. ايه عن جد. ايه والله كمولة. تعملوا كده كي خلصنا. ما بصير تحكي بالكردي ابدا. خلص قدامك ايش ما بصير تحكي ابدا. هي صعبة. وهون مرت عمي عم تقطع. مرحبا متابعينا، صدر شلونكم؟ فروج. بدنا نساوي شيش برك اليوم بيت اختي. ايه والله. تفضلوا ناكل سوا. مزبوط هيك؟ صح صح. ايه والله. هلا بالمقدمة أنا سلمت عليك شيء؟ لا ما قلت سلمت لك عليك. كيفك حلا؟ لا، ما- اجت لعندي شيء حلا، رفيقتي حلا. ايه. بس علي، بس ما سلمت عليك. ايه ما كيفك سلمت. حلا؟ هلا هلا بدي اقول لك كيفك. ايه والله. أمارة بس عم تاكل. أمارة دخل خدي جمري والله ما فاهم ناكري. لو لو. ايه والله متابعيني اصدقائي، لا اصدقائي متابعيني ما لا لا بفهموا. انا هلا بالقناة كردي؟ تبعي ما بقول يا يعني مثلا كيف كنا متابعيني بالكردي، بقول اصدقائي. هابوليما. هابوليما. ايه. ايه انا عم بصور لافا لافا لافا. هلا رح تساوي قهوة. ايه. متابعيني انا عربي، متابعيني هلا أنا عربي ضعيف ما شوي. رح تصدقوا، اذا قال لكم شيء ما رح تصدقوا. هلا اذا ما في كاميرا ولا شيء، هلا مع رفيقتي وانا قاعده عم تقلي wow يعني عربيتك wow هيك عم تقلي، بس لما يجي كاميرا هيك ما بعرف بتلبك هيك ما بعرف. انا كمان بتلبك عند كم عند كاميرا قدام الكاميرا عم بتلبك كثير. متابعيني اصدقائي. متابعيني اصدقائي. يعني انا متاكده 100% بعد هذا الفيديو رح تحظروني. نسوي قهوة. طلعني جاي. لا لا انت لا تطلعي. صوري هلا باين. لا لا ما بطلعي، ما لا لا بطلعي. ما عم تطلعي، تعي. كاميرا مو عليكي ها. انت عم تصور؟ ايه عم بصور. طلعت انا من هنيك شيء. لا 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 ما لا ما طلعتي. هلا قديش حطيت؟ والله ماني متذكرة. خلص. شلون قهوتك حلا؟ انا سكر. سكر. مثلي يعني وصف. مثلي. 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 مثلك. سكر مثلي. لا انت سكر ليش؟ يا أصدقائي هلا أنا جهزت الفناجين وعم فناجين. فناجين. فنجان، فناجين، فناجين. عم بحكي الشغلات الصحيحة، عم بيضحكوا علي كمان. فنجان، فنجان، مو فناجين. جمع فناجين، جمع فنجان شو فناجين؟ فناجين. هاد فنجان، هاد كله بيصيروا فناجين. فناجين. تعال فناجين. علمك يعني زلمة، تعال تعال علمك. ايوه. لا انا بعلمك عربي. معناته ليش عم تضحك علي؟ قلت فناجين مو صار هيك شوي. ايه اول مرة بتسمع انت هيك إيه. كلمة، فمشان هيك هي جمع الفناجين. الله مثلا اذا بدك تقول فنجان واحد. فنجان قهوة، فنجان واحد. ايه. بس اذا مثلا اثنتين ثلاثة أربعة خمسة بيكونوا فناجين. فناجين. ماما شو جمع جيم. كمان؟ كمان؟ شو جمعه؟ ايش ما عرفني؟ كمالة. كمالات؟ لا هذا اسم. كمالات مكمل. ايش الاسم ما هذا اسم. بينجمع. ما بينجمع الاسم. لافا لافايات. لافا. شو سمى تاع التليفون؟ لافوش. لافوشات. لافوشات. حتى لافوشات حتى. لافوشات. ما في عندي لافا بالتليفون. والله؟ ايه متابعينا الله لافا عم ساوت قهوة جهزت. لازم كمان احكي بدالي مو انا. ايه. بس امك سادة مو؟ ايه. ايه سادة. عادي فادت القهوة عادي normal. يعني normal الكل بيصير معي. دقيقة. إيه، دقيقة. كمان احكي عربي. ايش راح احكي؟ احكي كلمة غريبة. انا ايش كنت احكي مع قصاف غريب؟ بتقلي شو شو، كنت تقلي شو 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 شو. والله على طول كل ما يحكي شيء انه شو شو. شو شو. يقول لي شو عم تحكي. انا بقول بس دقيقة، ما بقول بس دقيقة. دقيقة من الشاويين بيحكي شاوي. عم تصور؟ ايه. ايه مصور. ها كمان وسط. انا سكر يعني وسط. سكر مثل رفيقتي حلا، ما هي سكر؟ سكر وسط مثل بعض؟ لا وسط هي سكر، يعني اذا تقولي وسط تحكي وسط هي. يعني ما بدي وسط. لا لا طلع كمان بده اياها مرة لانه هو حلو بزيادة السكر. عم هيك عمولي بس دقيقة. بس دقيقة. دقيقة دقيقة دقيقة. دقيقة. هي عم تحكي فصحى. حاطة هون ولا هون؟ لا بقى. ايه مثل هاي القراءة عمود كهرباء. هلا انتبهي انتبهي بلا ما عمود هلا. كهرباء تاي. طلع ما شاء الله. حرام اسرعني. أصدقائي هي ما بتعرف بيتي، لا يعني من وقت ما تزوجت لسه ما اجت لعندي. تجوزت؟ إيه. جابت مني؟ وما اجت، صحيح أول مرة بتجي. أول مرة بتجي. اي والله. رحت بدي اجيبها يعني لعنا على البيت، عم تقول لي ياش قدك قصرانه ما بعرف شو، قلت لها يلا روحي على البيت، روحي. صار ليش اجيتي؟ اروح؟ اروح؟ ابو عشان ما جهزت. هلا بيبرد القهوة. دقيقة. هذا بقولوا له مثل لقمة. ايه لقوم. لقمة. لقمة. انت عندكم لقمة، نحن بنقول له لقوم. لقوم بالعربي لقوم كمان؟ لا لكليك. هلا في مثل الكراميلا، بنقول لها كراميلا. ايه. هذا شو اسمه؟ انا بتذكر في اللقوم ما بعرف بالعربي بالضبط شو بقول له. بقولوا له ما بعرف، بتذكر نسيت اسمه. ما بعرف اسمه انا. بس انا بقول له بالعربي شو بقول للقوم؟ لقوم اشتقنا ما بعرف. لا لا بعرف بعرف، راحة. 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 راحة؟ راحة. ايوه انا راحة. تذكرت. راحة. بس نحن بنقول له لقوم عنا. هلا هن عم تقول راحة، انا نسيت، ذات نفسي نسيت. شايفة شايفة؟ هلا هلا بيقولوا لي بتعرفي أكثر من رفيقتك عربي. برافو عليك. انت بس سيدي. تفضلوا تعالوا كلوا معنا. بيت. اي والله. ما عاجبك عنه؟ لا أعوذ بالله. فترة هو امبارح عم بدق لها شو عم تقول لي والله ماني فاضي انا عم اطبخ. وين انا طلعت بركة بالصالون. عم تسوي حالها عم تطبخ المرة. هلا انا ما بطبخ. لا ما دقتي طبخي لسه. انت دخلتي على المشفى لو ما تعزميني شي يوم على طبخي. لكن لعيونك. ان شاء الله بجي ان شاء الله ان شاء الله. بحسني. لك بردت القهوة مع خدادك عملي. لك ما هلا روحي. اهلين خالي سعاد. اهلين. ام محمد، ام حمودي. محمد. كمال. الله يسلم. والله حطينا القهوة، شوفوا تبعت قهوة حلا، شوفوا تبعتي. ما بتنسى. تنسى شو حكيت. ايوه هلا بعد الكاميرا، بعد الكاميرا بشيل هيك بحطه هون على الصينية، ما بشربه. كمال كمان ما بحب القهوة مثلي. هي أول مرة كمولة عم يشرب. ايه والله. كمولة مثل عمتها نظيفة بتضل عم تضحك. ايه، وهون مرت عمي. والله أنا شيء ما بعرف. مستاهل كمال. والله أنا ما شوي بعرف. تحكي مشان يضحكوا عليها شوي. لا ما أنا قلت لك كلمة مشان هيك عم ضحك. طيب بدي احكي بالعربي نو. لا تحكي كردي، لا تحكي كردي. احكي عربي. ليه هلا بدي احكي بالعربي؟ عادي عادي بقصة. ايه ايه عادي. إيه لا بتصل. قول له مرحبا، كيفك؟ مرحبا متابعينا، شلون؟ خالي سعاد احكي، ايش فيك؟ احكي بالعربي عادي. احكي تركي. احكي تركي، ايش فيك؟ انجليزي كمان يعني عادي لا مفتوحة. تركي، لا عربي، بس كردي. بس كردي. ايه والله. اصدقائنا هلا لافا بدها عم جهزنا بزر وكولا. ايه والله. ايه عم جهز لنا. جهز لنا. وهو على عربيتي. لافا بدي اقرا تعليقات. ايه اقرا. هاي اللي عم تقول ايه متابعينا، هلا بدنا نقرا تعليقات. انا كنت يوم السبت كنا ببيت اهل لافا، بيت ماما كنا، كنت عم بصور هي انا كنت عم بصور فيديو هنيك. إيه بعدين هن قالوا إيه أمانة عم تشبه للافا ولا لابوها؟ كنا عم نتفرج على الصور نحن وصغار، عم طالع صورتي وانا صغيرة وحمودي طالع صورته وهو صغير. فرجينا لمتابعين كامولة ايش لنا أمانة بتشبه امها اكثر ولا أبوها؟ حمودة؟ هلا بتجوا للجبين لافا اثنين عن جد من هون مستحيل. لا انا بقول بيشبه ابوها كثير. انا بقول تشبه امها. هلا اول تعليق بيشبه ابوها، أمانة بتشبه ابوها. نقطة لجوزك يلا. نقطة لحمودة. الله يديم المحبة، أمانة يشبه أمها للافا. نقطة. لا هلا نقطة لحمودة، نقطة للافا. 1-1. okay. أمانة بتشبه، أمانة شقفة من أبوها. الله. 2. هدول هيك عم يعملوا مشان حمودة ما يزعل، أنا بعرف. كانت بنت لافا بتشبه أبوها، بس لا. أنت أحلى. الله. لافا أنت أحلى من بنتك، بس الله الكولا بصير سكر طاوة. بس شو أمانة، غازاتها؟ إيه، بس أمانة بتشبه أبوها، صار 4. بتشبه أبوها 5. 5. أمانة كله أبوها بتشبه أبوها، أنا صار بعرف 8. بس مشان حمودة ما يزعل. من تعليقات كلهم دقيقة نسعى فيها أكثر. أما حلو مبين أمانة بتشبه أبوها، الله يخليهم لبعض، صار 8 9 لا. كمال أعطيني أنا أقرأ لأنه أنت بالعربي جدا جدا جدا. بتشبه أبوها، تعي تقرأي بدك. أعطيني. كاميرا. وينه؟ بيشبه أبوها، بيشبه أبوها. مريم كأنه رايحة رفع عتب عند المخلوق. إيش في هون؟ إيش في؟ عزم عائلة. أكترية كلهم أنا أبوها. استسلمت من صوت، استسلمت، ما بدي أقرأ. بتشبه أبوها، الله يخليكم لبعض. معناتها خلص بتشبه ربح أبوها، جوزك. أمانة بتشبه أبوها. حمودة ربح. خلص حمودة ربح، الله ما خسرنا. يا أصدقائنا، أصدقائنا. أنا. خالتي سعاد شلونك؟ خوش الحمد لله. شلونك؟ الحمد لله ما بتعرف أختي. أنا عربي شو، عربي شو. خالتي سعاد ما بصير تحكي بالكردي ابدا، ها ولا كلمه بالكردي. هات تحدي هيك. يا بتحكي عربي يا ما بتصير تحكي كردي. ايوه هيك. ما بصير، ما بصير بلا كردي. معناتها عندي خسارتي بهي التحدي. تفضل تعال اشربوا. شوفي شوفي، ايه شوفي امونه شلون مبسوطة. اطلع مع رفيقتها. اتفقوا اتفقوا، واللي هن العرب بيتفقوا مع العالم كلها. تفضلوا متابعين، تعالوا كلوا معنا، اشربوا معنا. تحكي معي. شيلي هاي، انا بالملح ما بحب، ما باكل. تمام. انا راسي. تمام. ايه الملح ما شو ما ما بيواسيكي. ايه ما بصير معي ملح. احنا اللي ما بياكل ملح بنقول له ما بيواسيكي. ما بيواسيكي. نحن المهم نخلص حالنا ما بنعرف. بنتي مع جيرانها تعلمت كردي وعربي، عربي وتركي، نخلص حالها. ما ماريا اختي هلا مثلا ما بفهم عليها عربي تركي. ايه. عم بحس انه بنتي اكثر من عربي بتعرف. ايش يعني؟ العربي التركي بتعرف احسن من عربي. عربي. ايه ماريا هيك يعني بتخلص حالها بالاثنين. ايوه. لازم تعلم شوي كردي كمان. ما على في. فكرة بهالعمر بيستوعبوا أكثر من العمر. ايه ايه مزبوط. تفضلي خالي سعاد. تفضل معنا كمان. انا بحب اختي يحكي مشان شوي يضحكوا عليه، بس ما عم تحكي. يعني أنا زلمة كي خرب الزلمة ما وقت. يعني زلمة. ما بصير، ما بصير ولا كلمة بالكردي، بعد عندي خسرتي بأي تحدي. يا عم بقلها ما عم تسكت. الله حطينا بزر وكولا، تفضلوا كلوا معنا. تعالوا كلوا معنا. تعالوا كلوا معنا. اليوم رفيقتي على القهوة عنا. اي والله. الا اهلا وسهلا. الله يسلمك. بابا هدول كيف ملزقتيهم؟ هدول في لزق هيك عكس بعضهم. يعني ما هو هذا. لا لا مو لحال، في لزق هيك بيجوا عكس بعضهم، بتفتحي اللزق وبتلزقي فيه. أنا متأكدة إنه أنت اللي عملتي كيف عملتيهم ما؟ أنت اللي عملتيهم. لا نحن كلنا ساعدنا بعضنا، يعني يوم السبت ما كنت فاضية، بس كان في زينة أكتر شلون، كان في هون على البرداية وهون وعلى طاولة، بس نحن ما يعني شلنا كل شيء، بس بس البالونات ضلوا. اي والله. ايه اصدقائي هلا عم ناكل بزل، هدول كمان عم يحكوا عن المدارس وما بعرف شو. لا لا عم بقول هدول. هلا عم تقول لك كمال تعال نقول على مدرستي، على مدرستي أقرب. شو اسمه؟ هدول ما لهم ما لهم امان. إمام خطيب، لا هدول كمان كثير كويسة، هدول إمام خطيب، عرفتي كيف؟ هو مدرستك إمام خطيب؟ كمان؟ لا أنا ماني، هذا مختلط، ماني إمام خطيب. إيه شو اسمه؟ والله ما بنعرف شو بدنا نحكي. أو بابا بدي إبر أنا والله كثير. البارحة استنى أصوركم إياها. طلعت لك كثير كويسة. هلا فيك تقولي قدام البرايمور بس أقرب. لا أنا عم بقول إن شاء الله إذا نجح هالسنة هذا هو. خليه يروح قريب من بيتنا. أيوه هي هي. بس برايمور بعيد كثير من عندنا. لا بس كثير قريبة، على الطريقة اللي أنا بروح عليها نص ساعة، بمشي ربع ساعة كل شيء. هلا هو كمان نفس الشيء. هي هي نص ساعة بس بروح. كدراسة غير، كمعاملة غير، أيوة. كل شيء غير. لا كمال ما عجب مدرسته. هاي هذا منطقة لحالها زبالة. اي والله مزبوط. وهلا وصلنا لنهاية الفيديو. هلا رفيقتي هلا راحت على بيتها. اي والله من شوي طلعت وقلت له لكمال خلينا نوصل شيء. نهاية الفيديو، وصلنا لنهاية الفيديو. خلينا إن شاء الله نصور ينال فيديو نقول إن هذا نهاية ينال الفيديو. إعجابكم إن شاء الله. إن شاء الله يعجبكم الفيديو، وإذا عجبكم لا تنسوا ال like واشتراك و share. يلا bye. ويلا bye.